السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. اليوم غنبداو بسلو الطريقة ديالي. هيا غنديرو الكوكوط سخون مزيان، بوطه مجهده، هذا جوج جبابن ديال الدقيق، نبداو بجوج جبابن صافي. نرشو شوية الزيت باش دغيا يتحمر. اسهل طريقه هذه صافي، ونخليوه يتحمر. ها هو تحمر دغيا، كيتحمر من هاد الطريقة احسن من ديال الفران. ها هو دغيا كيتحمر ملي كديري ليه شوية الزيت. صافي ها هو ملي تحمر. في نفس الكوكوط غندير جلجلان حتى هو نحمر صافي بما برد ونغربلو. دابا جلجلان ها هو كنحمر فيه، ونضيف ليه شوية الزيت باش دغيا يتحمر صافي، ونحرك. في نفس الكوكوط اللي حمرت فيها الدقيق غنحمر فيها جلجلان صافي. غنحمر معايا حتى هادو، ها هو النافع وحبه حلاوة تا هما غنطحنهم معاهم صافي. دابا غنقلي الزيت، غنقلي اللوز. ها هو الزيت باردة، هاهي غنبدا نقلي اللوز. ها هي مسلوق ومفرك، خليته ينشف، انا خليته ليلة ينشف ما يبقاش بالما يبقى يطرطق. عندنا هنايا هذا كيلونص ديال ال force، كل 2 كيلو بقاو كيلونص. هذا force محمر زدت عليه القمح كيلو، دابا هي 2 كيلو، كلشي 2 كيلو. هذا ديال النخاله، هذا القمح ديال النخاله. ها هو اللوز مطحون، ها هو حمرته سلقته حمرته، ها هو ديته طحنته. هذا جلجلان حتى هوايا نقيته وحمرته، ها هو وطحنته. الملحة معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال الملحة. هذه حبه حلاوة، معلقه. هذه حبه حلاوة ما تكثروش منها، ديروها 2 معالق صغار حيت كتمرر. هذا النافع ديروه مزيان، ديروه منه شحال، 1 2 3، ديروا حتى 4 المعالق صغار بحال 2 كبار. القرفه ها هي حتى هي مطحونه ومغربله، معلقه كبيرة. هنا زدنا سكر glacé، سكر glacé على حسب. صافي هنايا راه نسيت ما قلتش لكم درت مسكه الحرة صافي، درت كلشي دابا في خطره، كلشي جمعته دابا كنخلط فيه مزيان صافي. وغادي نزيدو رابع ديال الزبدة، ها هي مذوبه غنكبوها، رابع زبدة ديال العبار هادي صافي. وغنبداو نخلطوها مزيان هي والنواشف كلهم. ها هو ملي طحنتو دابا، ها هو جبتو من الطاحونه طحنتو، بريصه ليا سميتو هذا سميتو كله سلو صافي. وغنزيد عليه جلجلان واللوز مهرمش، اللوز محمر وسميتو واللوز توا مهرمش، جبانيه صافي. ونتلاقاو في التقديم. ملي جمعنا كل شيء، جمعنا المكونات كل شيء، ديتو الطحانه طحناتو ليا صافي، وزدتو شوية زبده، شي ربعه ديال الزبدة صافي، وهانتوما هي النهايه. النتيجة حيت الزبدة شوية كتبنو. ما تنساوش ديروا abonner.